القنوات الناقلة لمباراة منتخبنا الوطني العراقي أمام المنتخب الكوري. بالبداية حبيت أشكركم على هاي كمية التفاعل بخصوص فيديوهات منتخبنا الوطني، وإن شاء الله تلقونها ميزان حسناتكم، وحبيت اشكركم من كل قلبي. المهم شباب، قبل لا ابلش الفيديو like ومتابعة وحركه ال explore وإعادة نشر ضروري حتى انت تستفاد وصديقك يستفاد وغيرك يستفاد. المهم شباب، القناة الناقله الرسمية لمباراة منتخبنا الوطني قناة ابو ظبي الرياضية 100% راح تبث المباراه. القناة الثانية احتمال 90% راح تنقل المباراة قناة العراقية الرياضية، احتمال مو اكيد بس ان شاء الله راح تبث المباراة. شباب، المباراة بدون جمهور نهائيا، ولا جمهور، يعني المباراة ودية استعدادا لكاس اسيا تعرفون انتم، فما بيها جمهور. فالقناة الناقلة هي قناة ابو ظبي رسميا تنقلها، والعراقية الرياضية احتمال مو اكيد احتمال. في امان الله.